قلنا على الوفاة ديال عبد اللطيف المرجاني كيفاش جات؟ خويا كان خدام عند شي ناس في سيدي سليمان اللي هما استدعاوه خدم عندهم، جاو ماشي استدعاوه، هما جاو عنده لهنايا تقاو معاه في لابيل في خميسات، داروا معاهم شي حيله واحد الحفل ديالهم في سيدي سليمان في حي الغماريين. هما خمسة الخوت بالاب ديالهم جالسين كيشربوا مع بعضياتهم. انت موسيقي مع المرجاني؟ انا موسيقي وعندي la carte ديال وزارة الثقافة. شنو هي الاله اللي كتعزف؟ كندير ال violon، كندير الكمان. الكمان. الوتريه. قلنا كيفاش جات الوفاة ديالو؟ كيفاش جات؟ كيفاش جات الوفاة؟ يعني بقى واقف معاهم كيتسناوهم يخلصوه. قال لي ما بغيتش تخلصني انا نطلع نجيب لك المخزن. طلع مشى جاب ولادو تحاماو عليه. اش من وقت وقع هادشي؟ هادشي راه في الصباح، حنا مشينا بحالنا يعني جمعنا ال matériel، حنا يلاه غنخرجوا يعني ما ضربناش شي 3 كيلومتر باش غنخرجوا على سيدي سليمان. سمعنا في التليفون باللي صاحبكم نعس في السبيطار. جينا لقينا صاحبنا في واحد الحالة يرثى لها، ناعس داير لي 7 غرزات هنايا، وهنا كيبان لك الدم جامد، هاد البلاصة منفوخه يعني منفوخين يعني وركابي وداكشي. المهم complet في ال gris ولا في ال gris. غير الاسباب الوفاة واش حادثه سير ولا تلقى الضرب من الناس؟ يعني شدوه تحاماو عليه كرسو على حساب اللي كان معاه ولا التيفلت اللي كانوا حدا هما كلاو معاه العصا. قال لك كيهزوه هما الدراري وكيطلقوه للارض، يعني كيهزوه جثة كاملة. صحاب العرس. صحاب العرس كيهزوه جثة كاملة وكيطلقوها جاذبية للارض. يعني فاش ناض داك الجهد ديالو باش يهرب لقى كاميو كيباركي ويعطيه. ضربو كاميو كيباركي، ضربو كاميو الرجل. يعني الكاميو ضربو الرجل، طاحوا داروا له غرزات في الراس. شكرا خويا. نشوف قلنا الاسم. الاسم ديالي سفيان بن الحبيب. انا كنخدم مع المرجاني عبد اللطيف الله يرحمه. سيدي مشينا خدمنا عند دوك الناس، جا واحد السيد معاهم كيغني، علقوا ليه الناس الفلوس، عطى الفلوس لصحابو، واحد الدري صاحبو، هاد السيد هذا سميتو عبد القادر، عطاوهم الفلوس مشاو هما بحالهم، وبقاو الناس عند كيقولوا المرجاني عطينا الفلوس اللي تعلقات، عبد اللطيف ما عندوش الفلوس، كيقول لهم ما عنديش. شدوه دوك الناس تكرفصوا عليه. اش من وقت بالضبط الوقت؟ الوقت بالضبط الجواي ديك 4:30. فاش بداو كيضربوا فيه البنات كلشي خاف، الدراري كلشي خاف، كانوا معنا البنات شيخات. انا مشيت نوصلهم بالطوموبيل، ركبت معايا البنات طلعوا بدينا هاربين، مشيت للكوميساريه في سيدي سليمان. ملي مشينا وصلنا للكوميساريه لقينا الامن تما، كنقولوا لهم يلا تعتقوا معنا السيد راه كيتكرفصوا عليه، والدراري صحابنا بقاو تا هما تما كيتكرفصوا عليهم.